السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اليوم راه عندكم طفل مريض، واش احكي لنا قصة هذا مريض. الشاب هذا. كان خدام عند واحد المقاول. خدام عند واحد المقاول، طاح من quatrième étage، طلعوه الماي وداروا له العملية. ودروك دروك ما نجمتش نعافر كما هاك. ماني حلاق، ما عنديش les moyens باه نطلعوا. دوكا نرجعوا للامور الاخرى. دوكا احكي لنا هو واش بيه، كيف حتى صرات له هذه الحاله. خدام عند واحد المقاول. خدام عند واحد المقاول، طاح من quatrième étage. من quatrième. من quatrième étage. من الطابق الرابع. الرابع. طلعوه للسبيطار مايو. دار العملية تاعو. وين داروا له العمليه؟ العملية منا في الظهر. ايه، في ظهره، صح. ايه. داروا العملية تاعو. ومن بعد عطاوني سبيطار ازير جي في زرادة. في زرادة. Commencé sport تاعو. دروك ما مازال ال rendez-vous نتاعو ما لحقش، normalement يدير في 26 juillet. كي رحت تما لقيت الطبا، قالوا لي الطبا مش ولا حاجه، قالوا لي لازم ترجعوا ل 26 اكتوبر. 26 اكتوبر ديتو هذاك النهار السبيطار، ديتو للسبيطار هذاك النهار، الطبيب قال لي لازم يدير العملية ديال ال sport تاعو في اقرب وقت. 26 اكتوبر بزاف قال لي. بزاف. ها هو راه الحالة نتاعو راك تشوف فيها هنايا، هو يعاني مسكين وراه كذا، وانا ما لحقتش باه نعود نديه déjà في الشهر الداخل هذا اكتوبر نديه trois fois للجزائر. للجزائر. L'ambulance تقام لي مليون و200. بزاف. الادوية راك شفت. الدواء. Les couches. كذا. هذا تاع ال sonde. كمل. ال sonde هذه ما نجمت لهمش، وانا راك عارف تقريبا نهار نخدم ونهار مريح، ما كانش الخدمه، راك شايف البلاد هنايا. نحوس على الناس اللي يعاونونا ويعاونوه هو. هو راه دروك راه ما يتحركش من كرعيه، déjà راه تقريبا قول paralysé. راه paralysé. راه paralysé بالحالة. Paralysé لهذه الحالة اللي نطلعوا فيها. وحنا نحوسوا على الناس يعاونونا من ناحية les moyens، من ناحية المادية كيما هكا نعودوا نطلعوا ونهبطوا، من ناحية الادوية ثاني راني ناقل الادوية غالية راكم تلاحظوا فيها. على بالي. Les couches، l'oxygène هذا، les gants، الفينوكس. الفينوكس، صوالح كبيرة كنت تفهموا هذه الصوالح. وبصح راكم الحاجة اللي nécessaire انا نظن ال sport. Sport، حنا الشيء الوحيد. المشكل ورا التلفات لقيتو المشكل بال sport. الكبير هو ال sport، لازم يدخل في اقرب وقت. صح، وكما انتم لجأتوا لهذا المستشفى. ديناه المستشفى هذا، قال راه عطاونا rendez-vous le 26 اكتوبر. ايه. فهمت صافي. قالوا لي عاود ارجع من 26 اكتوبر. راني رحت لمقيله deux fois ولا trois fois، من بعد مازال اليومون هذا ما بانت حتى résultat. ايوا صافي، تاع روح وارواح. ايه. ايوا. وحنا نحوس، والطبيب نتاعو اللي دار له العملية قال له أكد. لازم في اقرب وقت دير العمل ال sport. Sport، هو راه قعد مده ما دار sport. Déjà deux fois ولا trois fois وراني شاد في جماعة وما كان والو. ما كان والو. ما كان حتى résultat. صافي، دوك راك طالب ناس الخير انه يساعدوك باه يدير sport تاعو. برك. برك. و les moyens. و les moyens، الدواء. انا طلع نهبط خلاف شفت شحال. رحت للجماعة قلت لهم عاونوني في البتاع، قال لي السوم التالية ليك انت مليون تاع les ambulances. بزاف علينا، راك عارف هنايا. بزاف بزاف. الخدمة راك شايف. راه منا كاين ناقصه الخدمة. كاين ما واحد كانش. 350. يا ربي نعيش العائلة نتاعو. صح. يا ربي نعيش العائلة. حلاق انت، من مهنتك حلاق. أي، حلاق. حلاق، يعني يوم تخدم ويوم ما تخدم. نهار بلا بيت هنا. هو شو كانت واش كان هو يقرا normalement؟ يقرا. يقرا. يقرا السنة البكالوريا نتاعو، السنة normalement يفوت البكالوريا نتاعو، وراني رحت l'école دفعت نتاعو وقالوا لي ال certificat هذوك عود ان شاء الله الشهر تجيبهم لنا، ثاني بزاف عليا تطلع للجزائر تجيب ال certificat تعود تدفعهم لي. ايه، وراه مش يقرا pour le moment، راك شفتو. لا، ماشي يقرا، واش منها حاجة. لا لا، نحكي لك c'est-à-dire الكل راه يقرا. ما قلتلكش ما تقول كلمة. كلمة عيسى يقول عاونوني. عاونوني في وجه ربي. عاونونا في وجه ربي. اي. ان شاء الله، ان شاء الله، انا ان شاء الله هذا النداء يوصل للناس الخير. ان شاء الله. ان شاء الله هما يتكفلوا بالامر. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يكفرهم ان شاء الله. اللهم امين.